شنو هي فكرة اليوم؟ بدينا الساعة اخترعنا اسم جمعية وهميه، ان شاء الله ما تكونش موجوده، على عدد الجمعيات الموجودة في تونس، الجمعية التونسية للدفاع عن الديمقراطيه. الجمعية هذه تلم في شوية تبرعات في مغازه كبيرة في فضاء تجاري. تنقلنا المغازه ورا الكاسه، بعثنا فريق الكاميرا الخفيه، كل ما يشوف راجل هو ومرته يدوروا يمشيوا لهم يقولوا رانا باش نعملوا شوية سبر اراء وباش نسالوكم على الاسعار وما الى ذلك. من بعد يجبدوا الراجل وحده، وشوف تو زبير لقاني اقنع الراجل باش يحصل مرته في الكاميرا الخفيه، اعطاه الفلوس هذوما وقالوا كيف تخرج ورا الكاسه تلقى جماعة يلموا في التبرعات، وخر وقدم واعطيهم المبلغ الكل. عسلامة سيدي، مرحبا اخويا، تفضلوا بحذايا نحكي لكم شوية على الجمعية نتاعنا. نجم ناخذ ابدا ناخذ وقتك من وقتك كيف اجي بحذايا. انا كمال هذه الكاتب العام تاع الجمعية هذه، الجمعية اسمها الجمعية التونسية للدفاع عن الديمقراطيه، واحنا كما تعرف الجمعية نتاعنا جمعية فتية مازلنا جدد، يعني كي العمل الجمعياتي هذايا يتطلب شوية امكانيات، والامكانيات هذه تجي sous forme de تبرعات. فهمتني؟ احنا نعمل les stands هذوما في les supermarchés هكايا واحد باش المواطنين يتبرعوا معنا بحاجات رمزيه، فهمتني كيفاش ولا؟ وانت ماكش ملزم راهو تنجم تعاوننا حتى بالتشجيع. فهمتني؟ توا مسيو والله ما عندي 500 دينار. باهي تفضل مسيو. بارك الله فيك. سامحني لحظة. Normal. Normal جمعية ربحات هذيا normal. يعجبكش quand même. سامحني سامحني. يا normal ما يسالش، خليهم خليهم. لازم حتى يكلم. جمعية normal يا اخي، شنو ما يسالش. Voilà monsieur. انت في مخك. اي والله ما حتى اثنين فيديوهات. نجم. بارك الله فيك. شنو هو باش يدفع معناها؟ اي بارك الله فيك. هو باش يدفع الفلوس هذيك الكل، ça va؟ الديمقراطية هذه الديمقراطيه، اسمعني اسمعني. لا لا مدام مدام هذيك مدام هذيك ما غير ما غير اي ما غير عنف، ça va؟ انت هيك شو قال فينا l'affaire. يا مدام يا مدام يا مدام هذيك ربي هذيك بشوية بشوية لحظة لحظه. اسمعني اركع اركع بديت اركع. مدام زي ما بالسياسة اركع مدام. اركع. السياسة مثل الفلوس مازلت تجبد انت، ça va؟ شو عندك عندك في جيبك؟ ما عندي يا ربي ربي مثل الفلوس. 100 زيت 100 كما تحب انت. ايش تعمل؟ نبي الفلوس. يا تلفة. شنو المشكل؟ شنو عيب؟ لا مدام هو خلي بشكل بارك الله فيك. لا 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 مدام. 100,000 تعطيهم 100,000. شنو مديت 100 ولا 200 شنو المشكل؟ يا اخي نعاونوا شوية ديمقراطية، نعاونوا شوية البلاد. ممكن نعاونوا البلاد، البلاد تعاوننا، تو كملوه. يا اخي فلوس يا اخي فلوس يا اخي هبلت عندك عقل. خويا بارك الله فيك. نجموا نعاونوا بها. اعملوا كل انسان يدفع اللي مقدور. بارك الله فيك وربي يكثر من امثالك الناس. Normal. C'est تو c'est bon c'est bon normal. كان انا ما نعاونش وغيري وغيري ما يعاونش، بلا نهار اخر ولادنا اش باش يعمل؟ ليه يا اختي غالي؟ اسمعني خليها خليها خليها. C'est تو c'est bon c'est الحاجات هذه الكل تهم الديمقراطية. تهم الديمقراطية بالضبط. فما حتى مشكل. صحيح بالضبط. اش كيف؟ بارك الله فيك يا سيدي يرحم والديك. فما حتى مشكل، من اجل الديمقراطية ومن اجل البلاد مثلا تونس، مستعد نعطيك حتى ال veste نتاعي يعني عادي. قداش يا 930. شبيك؟ ها؟ اخي مهبول انت طلعت. ديمقراطية راه يحكي على الديمقراطية. راه خرجت من الفلوس هذا. فلوسي ما تعرفهمش. عليا انت. عليا نخبي عليك فلوسي. شو معناها ديمقراطية؟ نعرف انا ديمقراطية. يا مدام انت شفت الرجل هذايا، شفت الرجل هذايا، هذه قدوة للرجال تونس الكل. حتى انا قدوة لنساء تونس هات. هي جمعية تعنى بالديمقراطية. شرب حاجة؟ باش ناخذوا شهادة راهو، باش ناخذوا شهادة. انت انا نحكي لك عاد. انت ما عادش تتكلم. انا بيك تسكت. مدام هذيك شريت صندوق ما تلعبش معاه. واضح اعطيني اسمك. ما تلعبش معايا اللغة هذه. لا لا ما دام كانت ديمقراطية مش تفسد الحياة الزوجية راهو بلاش بها. باش يجي يجبد الفلوس. لحظة برك هم شغالين في التليفون خاطر قاعدين يصوتوا على الدستور ديروا مثيل لحظة برك. يحط الكل ما دام الديمقراطية هي الديمقراطية. يا خويا يرحم والديك بارك الله فيك وربي يكثر من امثالك الناس. ولا راني ماشية لدار يا مدام مش نعطيوك معلقة شرف. تسمع فينا. خليها عندك. يا سعدينك يا سندة. لندا. يا مدام. يا لند. مدام عمرك ما تقول بلادي شعطاتني، تقول انا شعطيت لبلادي. ليه يا بنتي ليه يا بنتي يا بنتي يا إذا مشى المسار الديمقراطي مشى. مدام مدام. مادام قال لك مش تاخذ فلوس، اما مش تحلنا على وثيقة رسمية للمشاركة في الكاميرا الخفية. هاكو الكاميرا. فين جبت لي الفلوس؟ الفلوس مش نتاعك حتى هو.